allons voir le cours la somme ou les fonctions. Une introduction à les fonctions. On va faire le remplissage automatique. On est janvier. Janvier, comme le point, il abrite sur la cellule qui est validée. Quand on clique sur janvier, au lieu de entrée, quand clique à la contrôle, on clique entrée. Dans ce cas-là, on va la même cellule que nous avons. Donc, je clique le point d'incrémentation ou quand je ligne. Donc, j'ai rempli janvier, février, mars. La cellule qui confirme le total. La cellule qui confirme le total. Je pouvais sélectionner la zone d'IALI. Au lieu de نمشي par cellule, il a un clavier numérique, quand entrer, mais quand appuyer sur entrée, il directement la cellule l'embêta. Une fois qu'on s'allie, entrer, une fois que c'est la colonne d'IALI, la cellule suivante qui est la sélection. بهذه الطريقة بإمكاننا أننا on introduit les données ديالنا d'une manière اللي هي rapide. أنني sélectionner la zone اللي باغي نعمرها وأنني j'introduis les données ديالي une à une. Une fois les données ديالي introduites هنايا, je veux faire les cellules كاملين la somme de les cellules. Donc, pour faire une fonction, une chose primordiale, مهمة هي أول حاجة أنني introduire le signe égal. Le signe égal هو اللي غادي يمكن لي أنني introduire une fonction, sinon ça serait du texte. J'aimerais bien faire la somme ديال la cellule B6 كيمكن لي نكتب le contenu de la cellule B6. Donc je clique à la B6 عطاها une couleur bleue وكنشوف بلي ان la cellule B6 elle est entourée بواحد le carré اللي هو bleu. La fonction اللي باغي نعمل هي la fonction plus. Je vais faire la cellule C6 plus la cellule D6. Une fois terminé, quand on clique le contrôle entrée pour rester sur la même cellule. D'abord, c'est c'est pas un numéro, mais c'est une fonction. Je peux faire double-cliquer là, le contenu ديالها هو B6 زائد C6 زائد D6. كنلقى بلي ان chaque opérand هنايا في la fonction عنده une couleur différente. Appuyez sur entrée, la valeur est acceptée. كاينه une autre méthode اللي هي plus simple, انني في عوض ما كنكتب le nom تاع les cellules كنمشي كنقول له باغي نعمل la somme نتاع هاد la cellule. Il suffit انني كنكليكي عليها. Une fois je clique عليها, Excel il va écrire le nom de la cellule, les coordonnées de la cellule fait la fonction. L'opération il y a plus, je clique sur la deuxième cellule, plus, et je clique sur la troisième cellule. Une fois terminé, je fais entrer. Pour appliquer le résultat à les autres lignes dans le tableau, il suffit de le point d'incrémentation. Je clique, je maintiens le bouton gauche de la souris jusqu'à la fin. بهذه الطريقة ملي كندخل هنايا كنلقى بلي ان لا فونكسيون تعملت على لي ليني سويفونت. اونطري كنمشي كنعمل دوبل كليك على هاد لا سيلول, لي سوم تاع اللي كاينين هما نتاع هاد لي 3 سيلول. لان في هاد لومبلاسمون عندي لتحت ما كاين حتى شي سيلول فيد, كان بامكان ديالي انني في عوض ما كليكي وكنهبط jusqu'à la dernière cellule, انني كنمشي sur le point d'incrémentation كنعمل اش كنعمل 2 clics. Une fois je double clique sur
هاد لو بوان اوتوماتيكيا كيمشي كامل لا سوم تاع لي سيلول اللي كاينين لتحت. سوبوزون بلي ان كانت عندي هنايا هاد لا سيلول هادي الي فيد، ملي كنمشي نعمل هاد لوبيراسيون هو كيمشي كيهبط لا. دونك ميم سي جي اون سيلول فيد كيمشي هو كيشوف اش كيمشي يشوف لو كاري اللي عندي كامل. دونك اسيون دو فيدي هاد لي دو سيلول، كنمشي كنعمل لا سوم كنلقى بلي انه كيمشي يشوف على لو طابلو كامل. دونك فين غادي يحبس؟ غادي يحبس الا كانت عندي هادي فيد. دونك عندي هنايا واحد لا لين كي سيبار لو طابلو اللي الفوقاني على لو طابلو اللي تحتاني. ملي كنمشي كنعمل لوبيراسيون ديالي كيوقف حد لا سيباراسيون ديالي هنا. دونك faisons l'opération de l'addition. Et là, je vais faire la même chose. Je vais faire égal hadi zaid hadi zaid hadi zaid hadi zaid hadi zaid hadi zaid hadi. Donc كنمشي لو بوين هنايا، ملي كنعمل دوبل كليك كنلقى بلي انها ça ne marche pas. Donc هادي ça marche qu'à la verticale. Donc هنايا je dois aller jusqu'à droite pour faire le calcul. Donc هذا la somme على حساب لي موا على كلشي المدن، وهذه لا somme على لو تريمستر نتاع المدينة. Si je voulais une somme totale كان بإمكان ديالي أنني نمشي هنايا وهذه كتعطيني لا somme توتال سوا ديال هادو سوا ديال هادو. جو في سوبريمي هادي لأن علاش عندي هنايا جافي دي نومبر اللي هما واحد العدد اللي هو كبير، كان بإمكاني يكون عندي 1000 2000 عدد. دونك ما غاديش نبقى نمشي نعمل اشاك فوا هاد العدد زائد هاد العدد زائد هاد العدد. دونك عندك في اكسل اش كاين دي فونكسيون. ملي كنعمل ايكال كاينه لو نون تاع لا فونكسيون. انا اش باغي نعمل لا سوم. دونك كاينه اون فونكسيون سوم. ملي نعطي لو نون تاع لا فونكسيون جو دوا سبيسيفيي لا سوم تاع من لا سوم تاع لو شون اللي خدام عليه. دونك اوليو انني كنمشي كنسيليكسيوني واحد بواحد جو في سيليكسيوني واحد لا زون. دونك لا زون اللي غادي يعمل عليها لا سوم هي غادي تبدا من بي 6 الى غايه بي 13 وكنغلق البارونتيز ديالي لانني كنكون ساليت لوبيراسيون ديالي. كنلقى بلي ان كيعطيني لو ميم ريزولطا. ملي كنمشي نشوف كيفاش تعملت لوبيراسيون كنلقى بلي ان عمل لي ايكال سوم بي 6 2 بوين. هاد 2 بوين اش كايعني بها؟ كايعني بها جوسكا بي 12. دونك ا بارتير دو بي 6 جوسكا بي 12. لنفترض انني باغي نعمل اون سوم نتاع واحد هادي وهادي كي سون سيباري ماشي كونتيني. اش غادي يعملها هنايا اكسل؟ ملي كنمشي كنعمل لا فونكسيون لو نون تاع لا فونكسيون هي الاولى وقبل منها كنعمل ايكال. دونك ايكال somme 2. Donc je vais sélectionner les deux. Pour sélectionner l'autre, بلا ما ندير la première sélection, je maintiens la touche contrôle. Donc une fois je maintiens la touche contrôle, je peux sélectionner plusieurs zones. Donc j'ai sélectionné la première zone, j'ai appuyé sur contrôle où j'ai maintenu la touche contrôle, j'ai sélectionné la deuxième et puis j'ai sélectionné la troisième zone. Une fois les opérations diabouli salitum, je ferme la parenthèse ou je clique à la entrée. ملي كنمشي كنشوف هنايا كنلقى بلي انه كيقول لي سي لا سوم دو بي 6 جوسكا بي 7. البوان فيرغول باش يقول لي اي دونك غادي نضيفو لها بي 9 اي بي 11 جوسكا بي 12. Donc les deux points c'est jusqu'à, ou le point virgule c'est et. Voyons voir il a غادي نسيليكسيوني دابا ماشي
اون لين ولا اون كولون، لكن بغيت نسيليكسيوني واحد لا زون كامله. دونك هنايا ملي غادي نمشي نعمل ايكال سوم وكنفتح لا بارونتيز، ملي كنمشي كنسيليكسيوني لا زون ديالي اش كيقول لي لا زون سيليكسيوني عندك نتايا كتبدا من بي 6 وكتمشي جوسكا دي 9. هو الان كيمشي كيعمل كلشي هاد لا سوم تاع هاد لي سيلول اللي كيكونوا اون لين اون كولون انطلاقا من بي 6 الى غايه دي 9. الا ما كنتش باغي نكتب بلا فونكسيون سوم، كان بامكان ديالي انني نمشي لاكوي. في اكوي كنمشي كنشوف على اليمين في اديسيون كنلقى بلي ان هنايا كيعطيني واحد لي فونكسيون اللي هما لي بلوز يوتيليزي. الا عملت له لا فونكسيون سوم كنلقى بلي ان اوتوماتيكيا كيبدا من بي 9 زاد ليه حتى بي 13. بي 13 نورمالمون خصني نزولها. اش غادي نمشي نعمل؟ غادي نمشي نولي نسيليكسيوني لا زون ديالي و جو فاليد. كنلقى بلي هنا اوتوماتيكيا اش كيعمل هو كيغير لو نومبر على حساب لا سيليكسيون ديالي. دونك سا سي لا ميثود لا بلو رابيد انني نمشي نقلب على لا فونكسيون من هنايا و جابليك عليها. j'aurais pu faire هنايا la fonction moyenne pour vous illustrer le problème. donc le problème avec هادي ملي غادي نمشي نعمل لا موين اش عمل لي لا موين غير جوست تاع اللي فوقها. يسيفي انني نولي نابليكي لي على لا زون اللي باغيها اي جو فاليد. دونك سا سي لا موين تاع هاد لي دوني اللي كاين الفوق. لا ديرنيير ميثود اللي كاينه هي انني كنمشي على هاد اف دو اكس. دونك اف دو اكس ça me permet d'insérer une fonction. هنايا كيعطيني واحد لو طابلو كيقول لي شنو هي لا فونكسيون اللي باغي تستعملها. كيعطيني لي فونكسيون كي اون ايتي ريسامون يوتيليزي هنايا. كاينه سي، كاينه سوم، كاين موين. لكن الا بغيت نشوف لي زوتر فونكسيون هنايا شنو قال لي هاد لي فونكسيون اللي هنايا هما لي ديرنيير يوتيليزي. دونك كنكليكي هنايا الا كليكيت على تو كيعطيني تو لي فونكسيون اللي كاينين في اكسل اللي هما واحد العدد اللي هو تري امبورطون. بغيت لي فونكسيون اللي خاصين غير بلا فينونس ها هما. بغيت لي فونكسيون اللي خاصين بلي دات و بلي زور ها هما. بغيت لي فونكسيون اللي خاصين بالمات و التريكونومتري ها هما. ستاتستيك، بلي ماتريس، بلو تكست، بلا لوجيك، بلا انفورماسيون، بلا انجينيوري، comptabilité et autres. Donc voyons voir, il a باغي نعمل la fonction تاع la multiplication. Donc غادي نمشي في المات و التريغو كنقلب على multiplication. normalement ça commence avec m. كيمكن لي نكتب mu. ملي كتبت mu داتني multidimensionnel. mu elle داتني multidimensionnel. donc multiplication ما كتسماش multiplication لكن اش كتسمى برودوي. ملي كنقلب على لا فونكسيون هنا كيعطيني كيقول لي ها لا فونكسيون كيفاش غادي تكون وهاي واحد لافورماسيون عليها. دونك لا فونكسيون برودوي donne le produit de la multiplication de tous les nombres donnés comme argument. ملي كنعمل له اوكي كيطلب مني هنايا كيقول لي شنو هما لي نومبر اللي باغي تحددهم. دونك غادي نقول له لا ملتيبليكاسيون تاع هاد الزوج هنايا عمل لي بي 6 حتى بي 8. ما غاديش نابوي على كونترول الا باغي نمشي لون اوتر زون. هنايا غادي نمشي نكليكي ديريكتومون على لومبلاسمون الثاني و جو سيليكسيون لا سيلول ديالي. كان بامكان ديالي انني كنمشي نكليكي على هاد لو بوتيت ايكون. ملي كنكليكي على هاد لو بوتيت ايكون هو كيخفي لي كلشي لو طابلو وكيمكنني انني نمشي نسيليكسيوني لا زون اللي باغي. pour sélectionner une fois la zone sélectionnée كنمشي كنولي نكليكي على هاد لو بوتيت ايكون باش نرجع لو طابلو ديالي. كيعطيني هنايا لو ريزولطا ديال لو برودوي ديالي. une fois كنعمل اوكي لو ريزولطا هو هنايا باين.
Pour élucider l'exemple, pour la fonction somme. La fonction somme, calcule la somme des nombres dans une plage de cellules. OK. Je vais sélectionner la plage de cellules. Je sélectionne la deuxième plage de cellules. Je sélectionne la troisième plage de cellules. Donc, c'est la somme totale des cellules diaouli. Une fois, je fais OK. Normalement, ça dit ici. Au lieu de pour la somme totale, كان بإمكان ديالي أنني نمشي في عوض هادي نمشي نسيليكسيوني لا زون ديالي كاملة جو سوبريم هادي اللي كانوا عندي هنايا وكتبقى لا صوم. كيمكن لي نسوبريمي refaire de nouveau الآن كيعطيني l'opération dès le début. OK, je sélectionne la zone et OK.